الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. يا الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. يا الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله يا الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعتق رقابهم من النار. اللهم اجزهم عنا خير ما جزيت به والدا عن ولده. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، اهزم اليهود المجرمين، وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم احصهم عددا،
واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. اللهم انهم قد طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد، فصب عليهم يا ربنا من عندك صوت عذاب. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا عليهم، اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم افرغ على اخواننا في غزه صبرا، اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت اقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم استر عوراتهم وامن روعاتهم، اللهم اطعمهم من جوع وامنهم من خوف. اللهم اقذف في قلوبهم السكينة، اللهم اقذف في قلوبهم السكينة. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعجل لهم بفرج قريب من عندك. اللهم فرج همهم وتول أمرهم وأحسن خلاصهم. اللهم نصرك الذي يعد، اللهم أفرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم عجل لهم بفرج قريب من عندك، اللهم لا ترينا فيهم بأسا. وصلى اللهم وسلم وزد وبارك على نبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.